السلام عليكم خوتي، معكم ميدو كلاش. ان شاء الله تكونوا بخير يا رب العالمين وبصحه جيدة ان شاء الله. خوتي، هذا الفيديو درته باش نفرغ واحد الصوالح راهم في قلبي، باغي نهضرهم normal. انا parce que درت هذه القناة باش نهضر. انا سميتها ميدو كلاش باش نكلاشي ونحب العود اللي كلاشيني. خوتي، كاين واحد الناس راهم متصوريني، مانيش عارف، بالك ça dépend، بالك اصوافي، بالك محتاج حاجه، بالك مخصوص حب، بالك راني ندور، بالك راني نحوس على البنات في اليوتيوب ولا. خوتي، انا غادي نقولها لكم، هادو انا ما باغيش نهضر على روحي بصفتي انا، parce que اعوذ بالله من قولة انا. خوتي، اعوذ بالله من قولة انا. خوتي، انا اولا متزوج، عندي مرتي نبغيها وتبغيني، متزوج وعندي جوج وليدات بداري الحمد لله، وساكن وحدي. هذه الثانيه، الحمد لله خوتي، بلوطوتي، بخدمتي، الحمد لله. وهذه القناة كاين اللي تبان له بالك يقول لك ça dépend، محسوب بالك راه مخصوص ولا. انا هذه قناة تاع هوايه، هوايه، نبغي اليوتيوب، نبغي نهضر في اليوتيوب. خوتي، هذه باش تكونوا على علم. خوتي، انا هذه القناة ما راني نحوسها لا تتفاعل ولا ندخل منها ارباح ولا حتى حاجه. خوتي، باش تكونوا على علم، هذا ما كان. الحاجة الزوجة خوتي، انا غير باش تعرفوا ميدو كلاش كي داير، بالك يقولوا هذا بالك اصوافي، بالك راه يحوس على كاش حاجه. هذه قلعوها من ريسانكم خوتي، اقسم بالله العلي العظيم ما مخصوص من حتى حاجه، شبعان، شبعان من القلب، وربي عطيني غناء القلب الحمد لله. ما جيعانيش من جيوبنا الحمد لله، وكابرين في الخير خوتي الحمد لله. خوتي، راهم يصراو لنا واحد المشاكل خوتي، خاصة في ال live. خوتي، راهم يصراو لنا واحد المشاكل في ال live. خوتي، انا راني ندير هذا ال live غير باش نلم الشمل نتاع الحباب، نبغوا نديسكيتيو مع الحباب، نثقفوا رواحنا، ننصحوا بعضنا بعض. خوتي، هذا ما كان. بصح راها تخرج على خطرة ال live، راه يخرج على الامور، وراهم يدخلوا معنا ناس كبار، ناس محترمين يديباسيو 60. كاين ناس خوتي شوية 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 شويه، بعدا نراعيو الوجوه الكبار. كاين ناس des artistes الحمد لله يستاهلوا، واقسم بالله ولينا نحشموا. هذه من جهه. ثانيا خوتي، كاين واحد الناس ما يحبوش النصيحه. خوتي، باغي نسقسيكم، الموسيقى، الغناء بصفة عامة راه واعر، راه واعر. انا مانيش نقول، ما قلتش الموسيقى حرام ولا مزمار الشيطان، parce que انا ماشي مفتي وماشي متفقه في الدين. الموسيقى خوتي راه عليها حقوق طبع ونشر في اليوتيوب، راه عليها حقوق طبع ونشر في اليوتيوب، راه يعاقب عليها قانون. l'artiste المغني راه يدير اغنية باش يدخل منها دراهم، باش تجي دير لها télécharger وتحطها في القناة نتاعك على ظهره، غادي يحاسبك عليها خويا، يحاسبك عليها اليوتيوب، يحاسب عليك الفنان صاحب الاغنيه. انا ما راني، انا كي نقول ننصح واحد نقول له حذار الموسيقى، ماشي question انا منافق اللي ننصح الناس وتقول انت وتقول انا منافق. خوتي، كاين بزاف ناس راهم دايرين سوء الظن من جهتي. خوتي، انا ما نافق حتى واحد، اقسم بالله ما عندي في قلبي قدم هاك تاع نفاق. انا نحب الناس والناس قاع تحبني، ونحب نقول النصيحه. وكتجربتي في اليوتيوب 5 سنوات خوتي، دوك شا باغي نزيد نقول لكم؟ ما نعرفش، je sais pas، كيما يقول بالفرونسي je sais pas quoi dire. هذه هي خوتي، سوء الظن ماشي مليح خوتي. ما تقدروش تحكموا على انسان بلا ما تعرفوه. كاين 10 تاع 10 سنين وما تقدرش تعرف عقلية تاع انسان. خطوكم سوء الظن خوتي. السلام عليكم وبارك الله فيكم خوتي، وعاونونا ب les likes و les j'aime. ميدو كلاش دائما يبغيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.